بروسي سيرو. هذا مشروب او لا سيرو كيصلح للناس اللي عندهم الكحه او الالتهاب في القصبه الهوائيه او البحه او الحنجره ديالهم ملتهبه، وخصوصا الناس اللي كيكون عندهم حساسيه من الجلوتين لانه خالي من الجلوتين. هذا السيرو هذا بروسي كيتباع في الاسم ديالو بروسي، كيتباع في الصيدليات. كتجي قرعه بالحجم ديال 150 مل، كيجي بالحجم ديال قرعه فيها 150 مل، والثمن ديالو البيع ديالو في الصيدليات هو 65 درهم ونص. هاد البرودوي هذا كيتباع كيصلح للاطفال وكيصلح لي زادولت، يعني لي زونفون و لي زادولت. هو مستخلصات ديالو طبيعيه من العسل، من البروبوليس، من ليكيناسيا ومن الزعتر والرومارين وفيتامين سي، يعني كيقوي المناعه ومن طون كيعالج لينا الالتهاب وكينقي لينا القصبه الهوائيه وكيلطف الحنجره. كيصلح لي زونفون اللي فوق من عامين حتى 15 سنه، كنعطيوهم معلقه صغيره 2 المرات في النهار. وبالنسبه لي زادولت اللي من فوق من 15 سنه كنعطيوهم معلقه كبيره 2 المرات في النهار.